ممكن تخفف الصوت شوي يا ديموزيل؟ عفوا، أنا آسفة. آسفة مرة تانية. تفضل. بعتذر، أرجوك ترجعي تفتحي التسجيل. ما في داعي، أنا اللي بعتذر. بعتقد كان الصوت عالي زيادة. Bonjour. Bonjour، أهلا. أنا اسمي جهاد. عرفتك. الحقيقة ما بعرف شو بدي أقول عن امبارح. ولا شي. بتحبي أجيب لك شي من البار؟ إذا ممكن لوح شوكولا. حاضر. الشوكولا كتير هالقد، بعدين ما بعود بقدر اتغدى. إذا مشان الغدا فأنا عازمك على الغدا، وأرجو إنك تقبلي. العصير. ميرسي. بيظهر ما عجبك العصير، بطلب لك شي تاني؟ لا أبداً، كتير طيب، بس أنا تعلمت آخذ الأشياء بهدوء. معك حق، السرعة بأكثر الأحيان بتأذي وبتخلينا نندم. جهاد، أنت حزين؟ أرجوك خلينا ننسى الحزن. صحيح مش قادرة أشوفك، بس قادرة أحس بحزنك. طيب، حاضر.